بسافر من حالي، أنا بهرب من سنة لسنة، بغمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. بسافر من حالي، أنا بهرب من سنة لسنة، غمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. زعلان عالدنيا وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. زعلان عالدنيا وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف، والدنيا مسا وخريف. يلي عم بسمعوا منك ما بينقبل، هي اخر الدنيا يا ست دلال. جوزك مات بقاله شهرين وعم بتقولي بدك تتجوزي؟ جوزي مات، الله يرحمه. شو المطلوب مني يعني؟ ادفن حالي بالحياة معه؟ ما حدا عم بيقول لك تندفني معه بالحياة، بس شوية حيا منك قدام أهل الضيعة، شو بدي يقولوا عنك؟ تجوزت وبعد بلش في التراب عابر جوزها؟ يقولوا شو ما بدهم يقولوا، آخر هم أهل الضيعة. بكفي أهلي جوزوني ابنك سعيد غصب عني، كرمال شافت أرض ما بتطلع قد الفطيرة وبيت ما بيطلع قد التنور. اخلصنا بقى، أنا هلأ صرت حرة، يعني ما حدا قالوا علي، لا أنت ولا أهلي. وبنتك ما عليك؟ مش حرام عليك تتركيها لهالطفلة؟ مش حرام عليك تيتميها مرتين؟ خدوها، ما بدي إياها، تتربى بعزكن. ما حدا يجرب يدور علي، أنا مسافرة مع عريسي على أستراليا، مش رح أرجع بحياتي لهون، بدي أنسى الفقر والتعتير والقرف وأعيش حياة جديدة. بدك تتركيني يا أمي؟ بدي أتركك لجدك، وإن شاء الله يطلع حظك أحلى من حظي. مش رح أقلكن بخاطركن، لأني مش رايحة بخاطركن. خديني معك، ما تتركيني يا أمي، ما تتركيني وحدي. خديني معك، خديني معك. روحي الله يلعنك بكل كتاب، روحي درب السد ما ترد، الله لا يوفقك كيف ما برمتي وجهك. أمي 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 أمي. أمي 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 خديني معك. هلأ هيك بدك تضلك قاعد ليل نهار عم تفكر يا حليم؟ هونها بتهون يا رجال، شو بنعمل؟ إذا بدنا نضل متكلين على شوية حليب نبيعهم لنضل عايشين رح نموت من الجوع. ومثل ما انك شايفة يوم بشتغل 10 بقعد، ما عاد طايق حالي. الله كريم، بكرة بتلاقي شغل. بس إذا بدك تضلك قاعد هيك عم بتفكر ومقهور وشايل هموم الدنيا على كتافك، رح يجي نهار لا سمح الله نفقدك وما نلاقيك. لو ما أنت وهالصبي بحياتي شو كان إلا نفع العيشة؟ الموت أستر لي. بعيد الشر عن قلبك، الله يخلي لنا إياك فوق راسنا. مين قلنا غيرك؟ ما هيدا اللي قهرني، ربينا بالميتم أنا وياكي، لا أم ولا بي ولا أخت ولا خي ولا حدا يسأل عنا. وما بدي يضل نديم وحيد. إلنا 10 سنين نحلم بعيلة كبيرة، صبيان بنات، ونختير وهن حوالينا. الواقع يا هند أقوى من الأحلام. بإذن الله يا رجال رح نأسس عيلة، ما رح نترك ابننا وحيد، حتى لو بعد 10 سنين. بعدنا شباب والعمر قدامنا مش ورانا. قوم لنفوت ننام، صار في برد علينا. يلا. بيي. شو في؟ شو بيك عم تصرخ؟ اجينا ضيوف. ضيوف؟ عم ما طلع الضوء. طلع شوف مين، خلينا نحط شي علي. في حدا هون؟ مين هون؟ مين في معك؟ جدي. وينه؟ ما بعرف. ما في حدا. عم تقول كان جدة معه. وين راح جدك؟ ما بعرف. وين الضيوف يا حليم؟ ما في غير هالبنت، عم تقول جدها كان معها، برمت حوالي البيت ما لقيت حدا. يا عم بيك شي يا عم؟ يا عم بيك شي؟ رد علي. يا ساتر. ما قلتي لي شو اسمك حبيبتي؟ روا. روا شو يا حياتي؟ روا سعيد. بتعرفي شو اسم بيك وامك؟ بيي مات كان اسمه سعيد، وامي تركتني وفلت كان اسمها دلال. الله يرحمه. وامك ليه تركتك وفلت؟ بدها تتجوز غير بيي. بتعرفي شو اسم ضيعتك؟ اسم الضيعة. بعدك جوعانة؟ لا شبعت. صحتين. نحن عنا مرجوحة، إذا بدك بعد شوي بنروح نتمرجح. بدي جدي، وين راح وتركني؟ بيكون راح مشوار وراجع، ما تخافي نحن حدك ورح نضلنا ناطرينه ليرجع. وإذا راح وما رجع مثل أمي شو رح أعمل؟ بنروح أنا وبيي بندور عليه. كمل الخبرية. والله يا سيدنا مثل ما خبرتك، كنت جاي على الحقلة لقيت لك هالمعطر ملقوح على الأرض، لا من إيده ولا من إجره. وما كان معه هوية تنعرف مين بيكون؟ حضرتكم نبشتوه بتعرفوا أكثر مني. يعني ما نبشت له ثيابه وما لقيت شيء هيك هيك؟ رجال ختيار شو بده يكون معه؟ يعني مثل ما شفت حالته عن جد ثياب اللي عليه. سيدنا نحن جاهزين، لوين بدك ناخذ الجتة؟ على المخفر وبعدين على مستشفى الحكومة، وهنيك هن بيتصرفوا فيها. حاضر سيدنا، يلا على المخفر. مشي معنا على المخفر تنسجل إفادتك، بس نعرف سبب الوفاة قلنا حديث تاني معك. أنا بأمر الدولة. شو بدنا نعمل بهالبنت؟ ننطر اليوم لنشوف إذا جدة رح يسأل عنها. شو صار معه قولك حتى تركها عنا وراح؟ ما تلوم الغيب ليرجع، مش معقول حدا يترك بنت وحصان وطنبر وما يعود يسأل عنهم. ليه تركن عنا مش عند حدا تاني؟ قولك حدا منعرفه وبيعرفنا؟ فكرت بهالشي، بس لو كان حدا من معارفنا كان على القليلة دق الباب وعطانا خبر. بركي ما بده يزعجنا ويفيقنا من النوم. يمكن. على كل حال مننطر ومنشوف، وإذا ما طل حدا بروح عند المختار ومنقول له شو صار، ومثل ما هو بيقول منعمل. أنا رايحة أودي الحليب للأستاذ أنور، تركت نديم مع البنت، طل عليهم ما تتركن وحدهم. يلا بخاطرك. الله معك، وشوف الأستاذ إذا رح يدفع لنا شيء اليوم. هلا بشوف. والله لولاكي لمتنا من الجوع. أمي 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 أمي. أمي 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 خديني معك. قوي أكتر. هيك خايفاني، هلا بتشوفي أنا قديش بعليلك. ما بدي اشوفك زعلانة وعم تبكي، رح تعيشي معي يا جدي. الله يعطينا العمر حتى أعوض لك حنان أمك وغياب بيك. يعني ما رح تتركني مثل ما تركوني أهلي؟ أنت بنت ابني يا جدي، أنت اللي بقيت لي بهالدنيا، كيف بدي أتركك؟ لوين رايحين هلأ؟ على بيت كبير مثل القصر، لعند ست رح تحبك كتير، وهي هلأ ناطرتنا، مش مصدقة ايمتى تشوفك. مش رح نرجع على ضيعتنا؟ هونيك ضيعتنا يا جدي. ليه عم تبكي؟ خايفة من شي؟ خايفة ما يرجع جدي ويتركني وحدي. انت مش وحدك، انا معك، وشوي تاني ما بتلاقي جدك الا رجع. صباح الخير يا سعدة. صباح الخير، أهلا يا هند، كيفك وكيف جوزك وابنك؟ الحمد لله بخير، بيسألوا خاطرك. وين الأستاذ؟ قاعد مقبور بالجنينة. ترك لي معك مصاري؟ لا، ما ترك معي شيء، روحي طالبيه، بيكون عم يشرب قهوته. ما إلي عين طالبه، أنت قولي له يترك لي إياهم معك. أنا ما بسترجي، بكفي قد ايه بيبهدل فيي هو وابنه. طيب، إذا بكرة ما ترك لي المصاري هون، برجع بشوف كيف بحكي معه. خاطرك. الله معك. هند، صباح الخير استاذ انور. يسعد لي هالصباح يا رب. تفضلي قعدي، عايزك شوي. خير، في شيء؟ بتعرفي يا هند، كل ما بشوفك وبتطلع بهالجمال فعلا بزعل عليكي، بزعل عليكي وبقول بيني وبين نفسي مش حرام، مش حرام ست مثلك تظلمها الحياة هالقد. الحياة عطتني أكتر ما بستاهل. شو شايفة من الحياة حتى هالقد مقتنعة؟ يا هند، الحياة أكرم من هيك بكتير، بس أنت مش ناقصك إلا الطموح. بأي معنى أستاذ؟ يعني بكل المعاني. أنا ما بحب الطموح أستاذ، أنا بحب جوزي وابني. وهيدا الحليب الطازة للأستاذ الصغير. حيوانة وعشرة، حتى فنجان الحليب ما بتعرفي تقدميه. رجفت ايدي معليه يا ابني. كم مرة صرت قايل لك ما تقولي لي يا ابني، أنا ابن أمي مش ابن خادمة مثلك. الله يرحم أمك. الله ياخدك، ابري خدي الفنجان وجيبي واحد غيره ونضيف، وما تحطي ايدك علي لأني بقرف منك. حاضر. حيوانة مش رح تتعلمي. ما في حيوانات بهالبيت إلا أنت وبيك. حرام جمال مثل هالجمال يعيش مبهدل. هند، انزلي معي على بيروت، انزلي معي على بيروت حتى أعملك ملكة. بما إنك أستاذ ومحترم رح أعتبر حالي ما سمعت منك هالكلام. اللي بدمتك ليرتين، أعطيني إياهن وخليني أمشي بحال سبيلي. ما كنت قلت هالكلام لو ما بتعجبيني. انت إلك معي ليرتين، رح بعطيكي بدل ليرتين 2000، بس انت طاوعيني يا بنت الحلال، وما بصير الا كل شيء على خاطرك. صحيح اني فقيرة وبياعة حليب وجوزي فلاح وعلى قد حالنا، صحيح انه ما تعودنا نلاقي الاحترام اللازم من الغنية يلي مثلك، بس نحن ناس عنا من نفسنا، والمصاري بالنسبة لإلنا وسيلة لنضل عايشين بكرامتنا، مش لنبيع أخلاقنا وشرفنا. مش عم اشتري منك لا شرفك ولا عم ساومك على أخلاقك. سبق وقلت لك إنك بتعجبيني وبحبك، ومش قادر أخفي هذا الإعجاب ولا خبي هذا الحب. بعتقد سمعت الجواب. انت إلي يا هند، حتى لو بدك تكلفيني مال الدنيا. صار الوقت ستنا. كان عبالي ودع أبو سعيد قبل ما سافر، ما بعرف ليش بعد ما وصل لهلا. الروحة بالإيد ستنا، بس الرجعة مش بالإيد. أكيد جد عليه الشغل، مين بيعرف؟ يمكن تعرقلت قصته مع بنت ابنه حتى تأخر هالقد. قديش كنت حابة أشوف شكلها لهالبنت قبل ما سافر. شهرين زمان وبيمرقوا، إن شاء الله بترجعي لنا بالسلامة. ديروا بالكم على أبو سعيد وعلى البنت لك رجعت، ما بدي ينقص عليهم شيء. وصيني أمينة. تروحي وترجعي بالسلامة ستنا، والله يرافقك بكل خطوة. شو بدك من أمريكا؟ بوصيك تديري بالك على حالك وتنتبهي على صحتك، وما بدي إلا سلامتك. شوف وجهك بخير، الله معك، توصلي بألف خير وسلامة يا رب. الله يكون معك ويرافقك بكل خطوة. أعطيني عنك. شو بكي زعلانة؟ ما بني شي. دفع الأستاذ؟ ايه دفع. قال لك شي لحتى عابق وجهك هيك؟ من ايمتى في بيني وبينه حديث حتى يقول لي او قل له؟ وليه فتي على البيت ومقبضه ربك قرشان؟ لانه سمعته عم ببهدل سعدة ويسمعها كلام مش حلو، فانقهرت وبعدني مقهوره لهلا. يلي بده يشتغل تحت ايدين الناس بده يسمع كثير. لقمة الخبز صعبة هالايام. ما حدا سأل عن هالبنت؟ مين بده يسأل؟ شو قولك؟ شو رأيك بدل ما انطر لبكرة روح هلا عند المختار وخبره ومنشوف شو بيشور علينا. وبطريقك جيب سكر وملح وشاي، كن أنا حضرت الغدا. واكل على طول. شو بدك تسميها؟ روا صغيرة. أنا نازل على بيروت سجل كمال بالمدرسة، وإذا ما رجعت الليلة بكرة الصبح بكون هون. ديري بالك على الصبي. متوصيني كمال بعيوني أستاذ، أنا بأمرك وبأمره، وهو بيعرف قد إيه أنا بحبه. وأنا ما بحبك، لا أنت ولا كل اللي بيشتغلوا عنا، ولا بحب ألعب مع أولاد الضيعة. فوق عليكم، كلكم ريحتكم بتقرف. سعدة، احكيني كلمة على جنب. نعم أستاذ. شو بتعرفي عن هند بيات الحليب؟ كيف يعني؟ يعني كيف هي وجوزها؟ متفقين؟ كل الضيعة بتحلف حياتهم. ما سألتك مين بيحلف حياتهم أو لا، سألتك إذا متفقين أو في مشاكل بينها وبين جوزها. كل اللي بعرفه إنه بيحبوا بعضهم للموت، وإنه متفقين على الحلوة والمرة. ليه؟ سامع شي يا أستاذ؟ لا ما سامع شي. خلص انت روحي على شغلك، اوعى تجيبي لها سيرة إني سألتك عنها. مفهوم؟ مفهوم. خلي عينك على الصبي وما تزعجيه. بأمرك. دربة سد ما ترد. والله يا مختار هيدا اللي صار، وأنا جاي آخذ رأيك. غريبة هالقصة، مين اللي بيطوعوا ضميره ويترك بنت صغيرة ويفل؟ وهيدا اللي محيرني، إذا بتشوف هالبنت قلبك بيوجعك عليها. ما لقيت شي يعرف عنها؟ ما كان معها شي أبداً، ولما سألناها عن اسمها قال اسمها ريوا، وكانت مع جدها واسمه أبو سعيد. أكثر من هيك ما في شيء. ما قالت لكم من أي ضيعة؟ لما سألناها قال من ضيعة جدة، صغيرة، أنجا عمرها 4 سنين. والله ما بعرف شو بدي أقول لك، طول بالك لنشوف إذا حدا رح يسأل عنها. القصة مثل ما خبرتني إياها في إلها 100 سؤال وما إلها ولا جواب. أنا حبيت أقول لك ليكون معك خبر. خير ما عملت يا حليم، لأنه معقول كتير يكون شرد فيها الحصان من دون علم جدة. رح تكون الدنيا قايمة قاعدة وعم بدوروا عليها. إذا حدا بده يسأل عنها رح يجي على بيت المختار. طيب يا مختار، إذا جت شي ودي لي خبر. وأنت كمان. بخاطرك. الله معك. صحيح إنه ما تعودنا نلاقي الاحترام اللازم من الغنية يلي مثلك، بس نحن ناس عنا من نفسنا، والمصاري بالنسبة لإلنا وسيلة لنضل عايشين بكرامتنا، مش لنبيع أخلاقنا وشرفنا. مش عم اشتري منك لا شرفك ولا عم ساومك على أخلاقك. سبق وقلت لك إنك بتعجبيني وبحبك، ومش قادر أخفي هذا الإعجاب ولا خبي هذا الحب. بعتقد سمعت الجواب. نقصتني؟ بشو كنت عم تفكري؟ من قلة الاشياء الواحد يفكر فيها يا رجال. خبرني شو عملت عند المختار؟ خبرته القصة من أولها لآخرها. وشو كان رأيه؟ شو بده يكون؟ قال لي ننطر لنشوف إذا حدا رح يسأل عنا. وإذا ما حدا سأل عنا شو بنعمل؟ بنسلمها للمختار وهو بيسلمها للدرك. شو فينا نعمل أكثر من هيك؟ طفلة مثل هيدي بنسلمها للدرك؟ مش حرام؟ بسافر من حالي أنا، بهرب من سنة لسنة، بغمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. بسافر من حالي أنا، بهرب من سنة لسنة، غمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. زعلان عالدنيا وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. زعلان عالدنيا وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف، والدنيا مسا وخريف.